حرفيا الترند شوي مستفز، مش شوي، أكتر من الشوي. فخليكن معنا منشان نشوف شو الوضع. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيفكم اخواني؟ ان شاء الله تكونوا بخير وبصحة جيدة. وطبعا قبل ما نبلش بالفيديو لازم تشترك وتحط like وتكتب لي comment شو رايك بالترند. طبعا لحد الان ما في كومنتات حلوة، فمشان هالشيء ما عم بنحط لكم كومنتات فوق. في ترند طالع الشباب عم تستفز البنات فيه، ف حنشوفه تمام، وانتوا اعطوني رايكم فيه. الشباب معاهم حق ولا مش معاهم حق؟ الترند هو كالتالي: لا تهزك بوش التوتي ما بحبك لو بتموتي. عرفتوا كيف؟ لا تهزك بوش التوتي ما بحبك لو بتموتي. فخلونا نشوف شو جماعة التيك توك كاسحين وعاملين فيديو على هذا الترند. لا تهزك بوش التوتي ما بحبك لو بتموتي، ما بحبك لو بتموتي، انا يا بنت مشواش زوميان بيتوتي لا تهزك. هلا هو الترند حرفيا للشباب لازم يكون، مش للبنات. انا يا بنت مجوز عم بحكي لها، انا يا بنت مجوز، انا ماني مجوز، الترند عم بحكي انا يا بنت مجوز زلمة عاقل بيتوتي. تمام؟ انتوا البنات ليش عم تعملوا ترندات؟ هاي الاغنية للشباب. فيديو جايب عندها 10 مليون، يعني معناها ممتاز، في تفاعل عندها. okay nice، استمري لانا. لا تهزك بوش التوتي ما تحبك لو بتموتي، بحبك لو بتموتي، انا يا بنت مجوز زلمة عاقل بيتوتي. نفس الترند، بس المشكلة بانهم جايبين عدد لايكات بالهبل. من وين جايبين كل هالعدد اللايكات؟ يعني ما بعرف. الله يكتر من محبينهم ومن محبيننا. حاليا انا عم بنزلكم من اول شخص لاخر، مو لاخر شخص، اخر شخص في عليها للاغنية، في عليها للاغنية 14,000 شخص مصور عليها. ما بحسن انا اصوركم 14,000. هلا صار الفيديو 10 دقائق، فحننزلكم كم فيديو بس. لا تهزك بوش التوتي ما بحبك لو بتموتي، لا تهزك بوش التوتي ما بحبك لو بتموتي، انا يا بنت مجوز زلمة عاقل بيتوتي. هاي كمان الشاي البنت التونسية، تمام، اللي حكينا عليها بالفيديو السابق اللي ما رحتوا وشفتوه، تمام، هي ومعها الشاب التركي. طبعا هدول الاثنين حاليا ترندهم صاعد، عليه للفيديو 400 و500 ألف like ما شاء الله. بس لانا تبقى الأول، يعني ال number 1. لا محمود مصور على الترند. ما بحبك لو بتموتي، بس ما عمل لهم حركة انه انا يا بنت مجوز. لما قبل ما يقول انا يا بنت مجوز فتل حاله ورجع لورا. خلونا ناخذ فقرة تعاليق من صفحة محمود. ما دام الفيديو ضارب عنده كمان وجايب 500 ألف like، 400 ألف like، تمام، وجايب 7000 comment، حناخذ لكم كومنتين ثلاثة بس. ميوش أول تعليق: نحس إنهم مش مفترقين لأنهم الاثنين في لبنان. جميل جدا. اسماني ميني ماني، ما بعرف شو اسمك انتي. ما فيش أخبار عن فريدة؟ شلون؟ يا أخي اطلعوا من راسه. شلون؟ إذا تارك وإذا مو تارك، هو خلص صرح لكم بإنه ترك، خلص يعني مسبحة وانفرطت. عرفتوا كيف؟ حاج تكتبوا له ما فيش أخبار عن فريدة. أرجوكم بلا صياح. يعني حتى الشباب اللي بال comment، تمام، مش فاهمانين قصة فريدة. في واحد كاتب له منو فريدة؟ لأن عم شوف كل التعليقات يكتبوا ما فيش أخبار عن فريدة، منو زي؟ يا أخي هاي ترند مين فريدة؟ يعني وقت بيذكروا اسم حبيبتك، تمام، خلينا نعملكم هيك، يعني ما فيش أخبار عن فريدة، بإنه أنا بعرف الكاسة، تمام، وبحط الطاولة هيك وهن بإنه بياخذوا الكاسة وبيشربوها. هو الترند حرفيا. لك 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 الكومنتات عن جد مثل ما كتب لك، تمام، مثل ما كتب يعني شاب: ما فيش اخبار عن فريدة، تمام، ما فيش اخبار عن فريدة، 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 ما فيش اخبار عن فريدة. وين كمان؟ ما فيش اخبار عن فريدة. منيح محمود ما بيحضر التيك توك. خلونا نروح على الشخص اللي بعده، لانه هون حرفيا مش يهزك بوش التوتي. هون الترند ما فيش اخبار عن فريدة. لا تهزك بوش التوتي. هاي مش روان اللي بيحبها، اللي طالعوا عليها حكي اخته؟ لا مو اخته، فهمتوا علي. طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. لا تهزك بوش. ها هو اللي تو كنا عم نحكي عليه، ايش كان اسمه؟ وليد. اخو مين؟ اخو نار، اخو سيدرا، مو نارين ولا سيدرا، اخو هاي اللي بتغني انا الرغم الصعب، عرفتوا كيف؟ هاي صدقا راح اسمع عن بالي. طالما يعني طالما انت قول السؤال تاني. فخلونا نشوف شو مبدع بالترند. حبيت لو بتموتي لا تهزك بوش التوتي، ما بحب. انا لما عمل هاي الحرق هذا هذا مو هذا مو هيك، يعني هيك بيعمل هيك، انه هون خطب خاتم يعني وقت بعمل هاي الحركة هون خاتم الخطبة، عرفتوا كيف؟ ففاجأني انا وقت عملها، انا ما كنت منتبه لانه ما كنت مركز معه. فما دام هذا الشخص حاليا اسمه طالع كمان بالترندات مع الحب والعشق، خلونا نشوف الكومنتات اللي عنده. قال دقيقة كيف سوى حركة الإصبع؟ هذا شكله مثلي كان مش منتبه على حركة الإصبع، كان مزهزه على الأغنية. أحد البنات كتبت له إذا بتحب روان البس أخضر، يعني هديك البنت اللي راحت هي، عرفتوا كيف؟ البس أخضر. ايمت هي؟ من 4-5 أيام. خلونا نشوف مصور شي بالأخضر؟ مش مصور بالأخضر، مش مصور بالأخضر، فلساته ما بحبها. لا تهزك بوش التوتي، ما بحبك لو بتموتي، أنا يا بنت مجوز زوجي وأنا بيتوتي، لا تهزك. أنا إيش حكيت لكم؟ أنا إيش حكيت لكم؟ هاي البنت كل ما عم تكبر كل ما عم تحلق أكثر وأكثر وأكثر. أنا يا بنت مش مجوز. كبوا المزح على طرف، تمام؟ تيمار عن جد بنت جميلة جدا، الله يحميها. لا تهزك بوش التوتي. انا يا بنت مجوز زلمي وعين بيتوتي. عم تحكي عني، شفتوا مو؟ مع انه انا ما صار لي يمكن شي يومين منزل عليها الفيديو، يعني حبتني من اول نظرة. يعني طالما انت قول السؤال تاني. لا عم بمزح معكم، بس لانه حاليا طالع ترند وما عرفتوا كيف، فمشان هالشي انا بحكي عليهم. لسه ما حكيت عليهم بس رح احكي عليهم. لا تهزك. قال الغنية اللي ولا شاب بيغنيها. كيف يعني؟ كيف يعني ولا شاب بيغنيها؟ هو صراحة عن جد انه شفنا كتير بنات عاملة على هالترند اكثر من الشباب، تمام؟ بس يعني نحن شلون بدي اقول لك، يعني شلون بدي اشرح لك اياها؟ يعني نحن هلا سوينا ترند على هاي الاغنية، بس شو كيف يعني؟ يعني بانه نحن ما عنا ارقام، ما عنا حدا بكبسلنا على الشاشة، يعني عنا 5 6 7 8 9 10، عرفتي كيف؟ 1000 2000 3 4 5 6، مو مثل 50,000 ما شاء الله، عرفتي كيف؟ مو مثل لانا 500,000 ما شاء الله، كاس حمل الترند لانا. ما تحبك لو بتموتي، لا تهزك بوش التوتي. شو كنت مركز وقت كنت عم تعمل هذا الفيديو؟ شو كنت عايش؟ كنت مركز يعني وقت عامل لي هيك؟ انا طالع احكي عن الترند، مش طالع احكي على اتنمر على الشباب. حبيبي شكرا لك، شكرا انك شاركنا بالترند وبتربح معنا كاس عصير مشروب منه. هي مش قصة اني ما بحبه ها على فكرة، بس قصة بانه مستفزة كتير عن اللزوم، عرفتوا كيف؟ يعني بس اعمل لكم فيديو عنه بتشوفوا يا ربي دخيلك شو الاستفزاز اللي عليه. حبيباتي انتو المشاهير كلياتكم، تمام؟ بحبكم كلياتكم، كل شخص بحكي عليه بهالصفحة بحبه، بس لا تستفزوني لما بتعملوا مقاطع. لك تفرجوا تفرجوا هيك، تفرجوا شوي على المقاطع قبل ما تنشروهم. في نحن في اطفال صغار عم يتفرجوا عليهم، يعني لانه مو كل اصابعك سوا، عرفت شلون؟ في هذا الطفل 10 سنين، في هذا الطفل 12 سنة، في هذا 20 سنة، عرفت شلون؟ في هاي الختيار، في هاي الختيارة، فمشان هالشي يعني بنحبكم نحن. I love you. لا تهزك بوش التوتي ما تحتك لا. تالا تمام وماسة تمام. هلا عم نحكي عن ماسة تمام. عن جد يا شباب جمال رباني سبحان الله ما شاء الله عليهم. انا ما عم بتغازل بالبنات بس يعني جميلات تمام، وان شاء الله يديروا بالهم على جمالهم تمام، وما بيعملوا شيء خارج الطريق. والسلام عليكم. لا تهزك بوش التوتي ما تحتك لو بتموتي. اي والله كلهم مشاهير هدول تمام، بس الحمد لله جايبين على الفيديو يمكن 10,000 بس. Look at this. وطبعا لهون اخواني بيكون انتهى الفيديو، اتمنى يكون نال اعجابكم. اشتركوا وحطوا like تمام، وحطوا comment جميل مثلكم تمام، وعم نحاول نتعب على المحتوى، معلش الطاولة عم بتهز تمام، فادعمونا ولا تقصروا معنا، وشاهدوا الفيديو للاخير اذا بتحبوني لاني انا بحبكم. والسلام عليكم. لا تهزك بوش التوتي ما بحبك لو بتموتي، ما تهزك بوش التوتي ما بحبك لو بتموتي، انا يا بنت معذب. Look at this.